الرياضي نحن دعما او تشجيعا للالعاب اللي ما منا متفاعله بالمقاطعه او بالاقليم. نحن قدمنا دعم هي مضارب وعباره عن مضارب وريش للعبه لاربع انديه مرخصه بعموده. طبعا الدعم اجى طلبا من المجلس الرياضي بمدينه عموده انه في عندنا لعبه الريشه الطائره باربع انديه مرخصه، ورح تصير بطوله ضمن الالعاب اللي صارت فيها بطوله دعما لمقاومه العصر بعفرين. لهيك صارت البطوله ونحن قدمنا الدعم، واليوم شفنا اقبال كثير على هاللعبه. نتمنى من كافه الانديه المرخصه باقليم الجزيره انه تفعل هيك العاب، لانه العابنا لازم نحن ندافع عن حقوق لعبتنا، نحن كرياضيين لازم ندافع عن موهبتنا. وبتشكر مجلس عموده والانديه اللي بعموده. طبعا نحن كنادي اهلي عموده منذ اكثر من شهرين ثلاثه بدانا تدريبات على عدد من اللاعبين، حيث شاركنا اليوم ب8 لاعبين في فئه الناشئين و6 لاعبات في فئه السيدات، وايضا 6 لاعبين في فئه الرجال. نتمنى هذه الالعاب وهذه المنافسات تستمر للايام القادمه حتى يتم تفعيلها بشكل رسمي في المقابل. الرياضي بعموده بتنظيم لجنه الريشه الطائره تمت البطوله بعدد من الناشئات اللي بمشاركه من الناشئات بالاضافه الى 6 سيدات و10 رجال. تعتبر هذه البطوله سابقه على مستوى اقليم الجزيره. نتمنى من الاتحاد الرياضي يقوم بتشكيل دوري كامل للريشه مشان تفعيل بشكل اكبر.